لا ماشي لا تماك اصاحبي، هكا اجي عندي اجي عندي اجي عندي اجي عندي دابا اجي عندي. الله هاد الحكم خاصو شي عقل، الله يهديه. الله يفوج عليكم في ولا بزاف بزاف بزاف. الله يحفظك. كيديروا مع الغربة مزيان. الحمد لله. انت يا بطل بداك الشخصية ديال البطل، في نفس الوقت خاصك تكون مغرور. معازمنا مروه تبارك الله، هذيك خاطر الوالدة نعيمه. كيفاش على سلامتك؟ على فين كنت انا؟ الخليج. الخليج. كنت في الخليج، كنت مصيف. هو اللي دار، هي دارت ديك ال audio. هي دارت ال audio الشهير. لا صاحبي ما تعصب صاحبي، يلا تكالم، يلا قول لي الفكرة ديالك. راك عزيز وغالي واحسن محتوى. يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله ضروري. واحد في يوتيوب. وشحال ما خسرنا، شحال ونسيت كيفاش كيكون الاحساس ديال الاحساس ياك، جاتنا احساس غريب، احساس غريب. شباب السلام عليكم ومرحبا بكم معايا، ماشي في فيديو جديد وانما في موسم جديد. بلا شك كاع الرجاويين ندوزو احسن صيف في العالم. Normal صيفنا معطلين، donc احنا دابا راجعين معطلين. هذا اول ماتش ديالي هذا العام ان شاء الله، غادي نحضر ليه الماتش ديال الرجاء وبركان. ماتش ماشي ساهل باش نكونوا واضحين، بركان ماشي بركان ديال هذه 10 سنين، بركان حاليا ما بين احسن 4 فرق، وهي اللي كتنافسنا كذلك على الانتقالات. كيف ما شفتوا جابت لينا تبارك الله الحارس الثاني ديال المنتخب الوطني محمدي، حارس اللي في المستوى، وداروا بزاف ديال les recrutements اللي في المستوى. المهم تحية للدحميس من هذا المنبر هذا، راكم دايرين خدمة نقية، اللهم كثير دحميسنا. على اي اليوم ان شاء الله غادي يكون ماتش مزيان. لقيتوني داير شوية ديال ال retard حيت تبدل عليا ال terrain، مولفين في دونور كتجي قريب، ولكن راه واحد الجبده واحد الطواله راه ما يمكنش. احتمال كبير انني غادي نوصل وغادي نلقى déjà الماتش علينا غيبدا ولا غيكون déjà بدا، donc بقاو معايا ان شاء الله. غندخلوا مباشرة لل terrain بدون مقدمات. OK يلا let's go bye. تحياتي بخير، الله يحفظك، الله يبارك فيك. هذا اللي جاتو الفكرة ديال انه يدير ال barrage في هذه البلاصة هذه، ما عرفتش، فكرة شوية بليده اقل ما يقال عنها انها فكرة بليده، حيت مازال شحال ديال الطريق، خاصك transport باش تجي لهنايا، وخاصك transport اللي يهزك من هنا ويديك حتى لل terrain. Donc الناس اللي عندهم مواطره ولا عندهم شي trottinette تقدروا ديروا projet مربح انكم تجيو تهزوا الناس من ال barrage من هنايا وتديوهم لل terrain عربي الزاوي في الوقت المناسب. بسم الله. السلام عليكم. السلام. سبحان الله، دير غير النية. ها هما جاو الشباب هزونا باش يوصلونا يقربونا لل terrain. شنو القناة؟ بين سبور، تابع البين سبور. تابع البين سبور، ما شاء الله. الناس ديال بين سبور هما اللي هزونا وصلونا، شكرا جزيلا، تبارك الله عليكم. السلام عليكم. Tribune من هنا؟ Tribune. لكم بغيت نمشي لكم شي خويا، تحياتي. صحافي مني، صحافي مني. صافي لا غيكون غادي يجمع. شكرا، الله يحفظك. هادي ممنوع. صحافة منين؟ لا ماشي صحافة، انا مجموع. شنو اللي لا؟ قال لك لا. استاذي لا ماشي صحفي، انا جمهور، عندي ورقة ديال ال ticket ديالي. هذه كاميرا ديال في ال sac à dos، ما عنديش مشكل. انا ماشي صحفي. واخا ماشي صحفي، الشاب دازت ممنوعة، اذا ما غاديش ممنوع ما ندخلش انا. ماشي صحفي، انا جمهور اصاحبي. ها الورقة ديالي. ايوا زعما فهمت كيقول لي ما تدخلش كاميرا، الكاميرا ديالي هذيك. لا باش تفهموا خويا، هذه هذا السيد ماشي قال لك ماشي صحفي، عنده la carte هذا. ما فهمتش دابا غير ما تشدنيش بحال هكا صاحبي، ما فهمتش دابا شنو فين هو الاشكال دابا في هذا الشيء. اول مرة ترانا بحال هكا، انا ماشي صحفي، ماشي صحفي، انا ماشي صحفي. كنتي صحفي خليك تدخل بها، هذه الكاميرا ديالي شخصية، علاش ما عنديش الحق؟ عطيني شي قانون، شنو هي ممنوع؟ عطيني شي قانون. ممنوع اجي ولدي، الله يرضي عليك، انا قال لكم يسير هو يعرف القانون، هو اللي عارف. راك ندخلوا بها حياتنا كاملة، الله يرضي عليك. اول مرة ما فهمتش شنو ودابا انت شوف شوف شوف، الله يرضي عليك. لا ماشي حيدها، تماك اصاحبي، هكا اجي عندي اجي عندي اجي عندي اجي عندي دابا اجي عندي. الله دابا قال لك انا كنمشي بحال ولدي. الله دابا قال لك صافي جلسه اخرى على راسنا وعينينا، صافي يقول لي على راسي وعينيني. هادو الصحافة، ولكن بالعكس خصو يبقى فيه الحال. كون قلت بان الصفة ديالي صحافي وانا مش صحافي، لا غادي تولي في مشاكل اخرى. انا ها ورقة ديالي، لا غتولي في مشاكل اخرى. شوف تقبل. Ça va. كيف الحال؟ السلامة. كلشي بخير؟ الله يحفظك، كلشي مزيان؟ الله يبارك فيك. عاوتاني. يا سلام، الله يحفظك، كلشي بخير. حنا مريحين هنا زورنا. مرحبا. قول لي دابا شنو هو l'équivalent ديال ال zone 3 هنايا؟ البلاصة ديال ال zone 3 tribune خضر، فين هو؟ tribune خضر هو هذا. هو هذا ماشي الجهة الاخرى. لا لا، هذا ديال البراكنه. دابا يلاه كنكتشفوا واحد اللقطة، جيتي معطل، عرفتي دخلت الماتش راه الجمهور تلف ليا البراكنه. ياك؟ والله هربوا عويناتك. راه انا هربوني في الباب واحد l'organisation. شوف راه ولدي fan ديالك، ها هو قدام هنا تدوز عنده. مرحبا، تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. واحد التنظيم هو مزيان ان التنظيم يكون مزيان. تحياتي تحياتي، بخير هانيه ان شاء الله، بحول الله ان شاء الله. الله يحفظك ليا. اول دخول terrain ديال العربي الزاولي، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. مع الدخلة مع اسمع على ودنك خويا. بخير، تحياتي، شو مزيان؟ تحياتي، اهلا اهلا اهلا، تحياتي، كلشي بخير؟ الله يحفظك. راني جاي معطل وكنسلم، خصني ندخل نشد بلاصتي من الاخر. هاكم السلام خويا، بخير، صحة لاباس، كلشي مزيان؟ الله يحفظك خويا، بخير. les invités ديالك هادو، les invités ديالك. يا سلام يا سلام. Hello. Voilà de Paris. De Paris. De Paris. Oui, ok. C'est votre première fois ici au Maroc? Première fois au Maroc. Je suis venu à Casa pour le match, oui. Ah, d'accord, ok. Comment tu trouves la République de Raja? Ah, c'est incroyable. Ok, bienvenue. S'il vous plaît. On a de nouveaux abonnés. مكتبه لي هاد البلاصة، جيت اخر لحظة لقيت بلاصة، الله يخلف عليكم. فيها وما فيهاش. صعيب باش يعطيها ليك. تخيلتها في الشبكة، بانت ليا في الشبكة. قول لي اخويا اش خاص؟ خاص كامارا اخويا زريده خدا صفرة. ال milieu عندنا مشقوب وخاص recrutement في ال milieu ضروري. او فين نسيتي l'attaque؟ فين نسيتي l'attaque؟ كلشي علينا كلشي مزيان. كنت مصيف صحيحه. بقاو الوليدات. الوليدات اخويا هذوك ولاد خوتي هذوك. كلشي مزيان. دوك راه ماشي ولادي، راه ولاد خوتي الناس اللي متبعين انستغرام. واخا نخسر الفرقة شوية، حنا غاديين مزيان وان شاء الله يكون الخير. ان شاء الله غندخلوا اللعابه وغادي يكون خير. الجمهور ان شاء الله دينا coupe، دينا championnat، دينا كلشي. المكتب هذا راه خصو يخلوه يصبر مع الجمهور ان شاء الله، ويتعامل مع الجمهور مروان بخير وعلى خير ديما ديما. ديما مروان، ديما مروان. الله يحفظك حبيبي، تبارك الله عليك، شكرا. ديما مروان، تحياتي حبيبي. ديما مروان. وريني هذا الحكم هذا، هذه جديدة عاوتاني كاينه ديما راه ديما مروان. هذا الحكم خاصو شي عقل، الله يهديه الله يهديه. مروان تحياتي اخويا، كلشي بخير؟ بخير. هما الشبيبة الله. اهلا اهلا، بخير الله يحفظك، كلشي مزيان؟ صحيح لاباس. كي جاك الشوط الاول؟ خويا الحكم باغي يسوق. نويقص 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 بزاف. شوف الله يحفظك ان شاء الله ان شاء الله. ديما كان كنبان في فيديوهات ديما رجا، انا كاع خدامينا اقصى درجه. مروان انا ديما راسو الله يعلق راسو ديما كنبوس ايكل صحيح مروان. شو الحطات الملاح، ضرب ليها الحطات الملاح. تحية لانا الصابر، انا الصابر، تحية تحية للقرفل خويا، ها هو مروان. الله يحفظك، كنتفرج فيك من فرنسا. الله من فرنسا. الوقت ديال الجالية راه باقي شادينو معانا. مروان الله يحفظك ليا. ديما راجا الله يحفظك خويا. واش كنفوج عليكم في الغربة ولا؟ بزاف بزاف بزاف. الله يحفظك. كي دايروا مع الغربة مزيان؟ الحمد لله الحمد لله. شي حركة؟ الحمد لله. كي دايرة فرنسا؟ فرنسا هي فرنسا. راه كيوصلوا على شي اصدقاء خايبين اخويا، واش نجيو ولا بلاش؟ لا جيو، مرحبا جيو، واللي راجل راه غادي يدير اللي غيدار ان شاء الله. الله يسهل الامور. الله يحفظك عليك ديما راجل. دابا واش هذا ولا هذا؟ هادو مغرقين، هادو مغرقين. تحياتي بخير هانيه خويا، تحياتي. مرحبا خويا، عندك لا لا ما تخسرش الهضرة. علاش؟ الله ينعس الشيطان، والله حتى غتكالما صافي دوي كاع الوداد. شوف ديما راجا، واخا الحكم حقرنا في هذا الماتش، ولكن ما كاينش اللي غادي يحقرنا ان شاء الله. لعبوا كورتنا ما كاينش اللي يحقرنا اخويا. تبارك الله عليك، توحشناك اخويا. تحياتي، كلشي مزيان، كاين d'honneur، كاين عربي الزاولي بحال بحال حنا في المغرب. المهدي حاضر ناضر اسفي العيون في ما كان، حنا معاه اخويا. طلونا شوية كيما بغينا على الجمهور ان شاء الله الدراري يكونوا في المستوى ان شاء الله. ديما حاضر معاهم. الجمهور يصبر شوية حقاش باقي نتكاليفاو وسط لعابه جداد، وكتعرف ال début ديال la saison. ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله، نزيدو نساندو اللعابه. 45 دقيقة بانوا لي شي جمهور كاعي كاعي بالزربه. حشومه. لا لا والله حتى انا بقى فيها الحال. شوية ما نساوش واحد القضية المهدي، راه حنا ابطال المغرب، راه حنا les champions. اييه شوف، هي القضية زوينة وخايبه، خاصك تلعب على اساس انك انت بطل، بداك الشخصية ديال البطل، وفي نفس الوقت ما خصكش تكون مغرور. بصح ضرب عصفورين بحجر واحد. راه دخلنا دابا، راه حنا عاوتاني la saison جديدة، خصنا نساو البطولة ولا خصك تنساها، وما خصكش تنسى بانك راك انت بطل. dominer الجمهور عاوتاني ما خصوش ينسى انا راه لاعبين مع واحد الخصم كبير، شي دابا في المستوى، وراه بينوا لنا première mi-temps ان شاء الله. deuxième mi-temps ان شاء الله، ان شاء الله deuxième mi-temps 2-0. لا لا واحدة واحدة واحدة، 2-0. شوف 2-0 deuxième mi-temps ديما راجا. الله يعليك الدرجة. خاص محل المنع، راه ما جابلاش، خاص محل المنع. كملوا جابلاش فرج فراشه راجا الفراشه ديما رواية. عيان خص محل المنع من الاخر، هذا خص انتدابات، خص ندخلوا في اللائحة. حيت اطلع الكاسه فرج فراشه راجا الفراشه ديما رواية. بخير الله يحفظك، الله يسهل عليك. الله يحفظك ليا، تبارك الله عليك ديما راجل. تحياتي استاذي، اسمح لي، شي بخير؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. الولاد بلاتي نديروا الاضاءة ها باش تبان لنا بوضوح. الله يحفظك مروان، كلشي بخير؟ الله يحفظك. هانيه ديما راجل الله يحفظك. كي الصيف؟ اجي كي الصيف؟ مزيان مرتاح يعني، خاطر الوالدة relaxé. الله يحفظك مروان، الله يحفظك، تبارك الله عليك. معازمنا مروان تبارك الله، غادي بخاطر الوالدة نعيمه ورايد الخوادر وغادي نشوف خوله وهبه. صافي انت دوزتي العائلة كاملة عندي الراديو هنا. سلامتك. الله يسلمك حبيبي، الله يحفظك، الله يسلمك. كيفاش على سلامتك؟ على فين كنت انا؟ كنت في الخليج. في الخليج. لا كنت في الخليج، كنت مصيف صحتك. كنا مصيفين كاملين، احسن صيف في العالم. ولكن افتقدتك ماتش اللي فات ما كنتيش. ايوا يلا وصلت، كنت مع العائلة مصيف وداك الشيء. sempre présente. حيت هذا العام تابعينا ان شاء الله بزاف. باقي الخدمة بزاف ديال الواجهات. كاينه الخدمة هذا العام. كاينه الخدمة، دوكا بشوية نبداو بشوية باش ان شاء الله يبقى السوق. تحياتي، الله يحفظك ليا، تبارك الله عليك. الدراري الناس اللي متبعين انستغرام يعرفوه. هو اللي دار ديك ال audio. هي. درت ال audio الشهير، الله يحفظك ليا. تحية للناس ديال سلا وسلا جديدة كاملين، تبارك الله عليك، ديما راجع، الله يحفظك. مروان خويا ما صعيبش خويا، ذاك كيعرفك هاد الوليد. نكونوا واضحين، بركان بين اربعة المخيرين ديال المغرب، هما احسن اربعة ديال الفرق. ما عرفت باش نكذب فلوس، لكن الله يسهل. وعلي من القجع دويت عليها في الدخلة هذه النقطة هذه. ياك تسعود وشي عطاك، شي عطاكم مزيان، خاصنا وشي milieu، شي milieu مزيان، شي خاص مزيان ان شاء الله. ان شاء الله خاصهم يعطيونا اتساع ونديو كلشي، نديو كلشي والله يتديو كلشي. بان لك انت الهضرة ديال لابسين نفس ال tenue، ها ديما راجع مروان جونيور. مروان انا هو قال لي هو مروان تبارك الله كبا مروان. انت الاولى les dames d'abord، سمحوا لينا. فين هو جالية؟ ما باغيش يبان، ما باغيش تواضع معنا خويا جالية، جالية المقيمه بالمغرب. شوف انا نقول حاجة، قول لي اخويا، قول لي حاجة وحده نقولها بس خويا مروان، قبح الله ورفق. والله العظيم والله يا خويا شوف زعما ال milieu ديال الراجل اليوم راكم كانوا دوك اللي بالي بالك قضينا غرض. ملي قال لي قبح الله ورفق صحاب لي يدوي على شي وحدين خلاهم برا بلا ticket، باغيين يدخلوا يتفرجوا، شراو ما تدويش عليهم. حنا بغينا شي الميزيريه في هاد اللحظة. اللي بغيتوني منين يكوموندي، يكوموندي من الراجا الشوط والنخله وال code promo الشبيبة 24. تحياتي. حاجة وحده قول لي، ترفع هذا المنع هذا باش يتقيدوا اللعابه ونقادوا شوية الفريق. راه اليوم راه شي كلشي بعينك مروان. اللهم ارفع منعنا، اللهم ارفع، واقول اللهم قبح الفقر، قبح الله الفقر. شي مستشير واحد بغينا واحد يجي هنا، يجي نقي هنا، واحد بغينا شي واحد يجي منين شوف منين ما بغى يجي يكون غير كيدير الحلال. شوف حيد لي 1xBet، بغينا الحلال ونضربوا واحد هنايا وحيد عليه هذا الزواق كامل والله الا شوف ونموت مرتاح والله العظيم. قول لي لكن هذه اول حاجة. الحمد لله انا توحشتكم. انا شي ملي رجعونا تفرجوا في كازا. اللهم الزاولي، اللهم الزاولي ولا نضربوا ديك المسافات. تبارك الله. ولا زواج القاهرة. اول حاجة بعدا تحية لغيته، غيته بنت خويا. الناس اللي متبعين انستغرام غيفهموا، واللي ما كيتفرجش في انستغرام ضايع. ما عندك ما دير لا خويا، ما ضايع ضايع اخويا. اللي خصهم يكاليفيو لنا اللعابه اخويا ان شاء الله. جاي جاي ماشي راه باين ما كاليفيناش اللعابه كدور البونتوش. لا بطبيعة الحال راه جاي، راه جاي. والفقر شي بالك. شكون اللي جا؟ شكون اللي جا؟ شكون اللي جا؟ شكون اللي جا؟ مروان خاص المنع يتحيد. اللعابه شنو يلعبوا؟ هذا ودير خدمتك. راه باقي ما بينتيش هنا رئيس خويا مروان. عندنا لعابه زوينين باقي ما تكونفوكاوش. رئيس جديد ان شاء الله هو هذا. اخي ما تعصبش ليا. لا ما نتعصبش. لا صاحبي ما تعصبش صاحبي. يلاه تكالم، يلاه قول لي الفكرة ديالك. الفكرة ديالي هي المكتب اللي كاين دابا خصو يحيدوا المنع باقرب اجل. دير حاجة باينة باش اللعابه اللي كاينين. راه واحد اللقطة على الشيخ خويا مروان، المدرب دور راسو حشم ينوض شي لعاب. انا هز الكاميرا، قاني هز الكاميرا ما عندك ندير. واخويا تحية. وما ندخل نقضي الغرض. شوف عندي احساس ان شاء الله نكملوا وغادي نغنيو هلا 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 الراجا سبوعه ورجاله ان شاء الله. ان شاء الله حفظك اخويا. تحياتي الله يحفظك. وراك عزيز وغالي واحسن محتوى. يا سلام يا سلام. تحياتي. شوف هاد الماتشات الاولين كتلاقى فيهم جراد ديال الغربة بشده كل عام سبحان الله العظيم. نفس الوقيته، نفس التوقيت. وهاد المرة غنعاودها للمرة العام الثاني عاد هو اللي غنقولوا ان شاء الله غنتلاقاو في la fin ديال البطولة وغنكونوا champions ان شاء الله. واحد العام اللي فات تلاقينا في وجده. عرفتي دابا الزوج هادو قشبان وزروال. تحياتي الله يحفظك. نهار كبير. الله يبارك فيك بكم الشباب. الله يخليك ليا والله الا بخير كلشي مزيان. انت دابا تهربوا ولكن باقي ما دخلوش. يلا صافي هذا بقى لاصق صافي. سير دير شي سير تشجع دخل حبيبي. قول لي خويا درب سلطان ديما راجع، ديما راجع. تبارك الله عليك. بوفال الصغير duplicata original. شوف انا كنحترم الناس اللي كيضربوا ال original ماشي. شوف قبح الله والفقر خلاها الدري صاحبنا ياك، ولكن شوف تعاونوا مع الفرقة 2000 درهم هانيه. شريتوني original حسن لك من ثلاثة مدرحين. هذا هو العقلية، يبقى معاك مدى الحياة. original كتهني راسك صافي، وفي نفس الوقت كتعاون مع الفرقة وكتعاون انت مع راسك حتى شي حاجة زوينة وكلشي نقي. finale بعدا راه الوالدة ديالو هي اللي قالت ليه ما خصكش تمشي الرضا ولا السخط باش يعرفها الجمهور. علاش ما حضرتيش مروان finale؟ راه الكلمة ديال الوالدة هي الاول. لاول مرة في التاريخ الوالدة تمنع عليا شي ماتش ما يمكنش نرد عليها، ما يمكنش، حيت مع داكشي اللي كان طرا في ال finale ديال بركانو، الماتش ديال بركانو والرجاء في ال finale ديال كاس العرش، داكشي اللي طرا، الاحداث اللي طرا وجهي راه باقي حتى الساعة كنداويه. donc ما يمكنش تقول شي حاجة بحال هكا. الفيديو ديال l'ambiance في كازا الحمد لله امور ميسرة، فهمتي، دير غير النية. مشينا خرجنا لعين الدياب زهينا. صدق فيديو زوين الحمد لله. قلت ليه هز الفيديو من عندي ودير شي في شي ما بغيتش اخويا. والله الا عطيته مجهود ديال خويا ابرا، خصو يحطوا ابرا في la chaîne ديالو copyright. ايوا اللهم يسر. اللهم امين، اللهم امين حبيبي، تبارك الله عليك، وبداية موسم موفقة ان شاء الله لينا كاملين. شي produit راه جا وشي لعيبة، ما تنساش خوك صافي. الله يا ودي، جاي les codes promo ان شاء الله. دابا حنا درنا collaboration مع رجا شوب، وهذه شي حاجة اللي زوينة الحمد لله. ان شاء الله جاي les codes promo ان شاء الله. لا انت ultra صافي، لقيتك تخيل انت ultra حيد. تبارك الله عليك. ها شي code promo ديال la carte، شي code promo، ما بغيتوش شي code promo ديال الموضوع؟ لا ديال la carte. شي كود تكايسوا علينا حنا على قد الجهد ان شاء الله. ما حنا غاديين، حنا كنطلعوا في ال niveau ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي، تبارك الله عليك. ديما راجا شي قرعه ديال الماء، الله يرحم الوالدين. شحال هاد الخير؟ ها 10 دراهم في العربي الزاولي. يا سلام يا سلام، ما هو قطر ما هو امارات. الحمد لله. بسم الله، شكرا. العودة للمدرجات لاستكمال الشوط الثاني. حسن بركان ماركاو الهدف الاول دقيقة 70، وبقات لنا 20 دقيقة على اول هزيمة من اكبر سلسلة لا هزيمة. نتمنى ان شاء الله خير. وديروا بها شي حاجة. علم انت اللي كاين اخويا. المحاولة الأخيرة إن شاء الله تكون ثابتة. بخير. عقل شي ولا ما عقل شي؟ لا باقي ضايق شوية، باقي ما مستوعبش. فاش مشينا صورنا امين في حسن ثاني وكانوا غير البوليس. oui بخير هانيه. بخير كلشي مزيان صحة كلشي مزيان. الله يحفظك. هذا الماتش للنسيان. هاني اول هزيمة ولكن ديما راجع ديما راجع ان شاء الله غيكون خير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. سلم على عمو مروان. تحياتي اخويا. سلم على عمو مروان. لا لا وهي كاهيه دابا ماشي ما كتبانش هنا الدورة بحال هكا باش يشوفوا الكعيه كيفاش داير. شوف شوف كي كاعيه، شوف كي كاعيه. حشومه كاعيه ولينا بحال هكا الشراغيش. ça va كلشي بخير الله يحفظك. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك خويا. شكرا شكرا. شباب نهاية بلاتي دوز السيد اللي لابس ال rose. الله يخليكم. الالوان الدخيله شوية ما عندنا ما نديرو بها في ال terrain، الله يرضي عليكم. بحال الخضر بيض à la rigueur. Oui خويا مرحبا. وا خويا ما لكم التعليق اخويا ما ياك. دابا المشكلة كيبقى فيك الحال ماشي على حيت خسرتي وتهرست لك سلسلة اللا هزيمة، وهذه اللي كنا فهمتي. كانت تحياتي خويا الله يحفظك. مازال تابعنا مازال تابعنا الخسارة راه. تحياتي خويا مروان. مزيان مروان مزيان جا هذا premier match contre مزيان ياك. ناقص الخطر. شوف الاسباب راه متعددة راه باين. عارفين شوف راه الاسباب كلشي تعيط على الصغير وتعيط على الكبير غيقول لك الاسباب. الرسالة هذه للمكتب المسير يراجع المسائل ديالو ويجيب اللعابه كما خدموا الناس. صافي راه مسالة راه واضحة راه واضحة راه باينة. شنو هو خويا السبب رقم واحد؟ السبب رقم واحد هو milieu terrain. حنا ال milieu اللي دخلنا المهم بصفة عامة هو l'effectif. بصفة عامة هو l'effectif. حنا دابا عندنا المنع لعبنا ب l'effectif ديال العام اللي فات خسرنا اليوم من قوس من اللعابه مهمين. نتمناو نتراطراباو في الاخر البطولة ان شاء الله ونكونوا حنا ال champion ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يلا شبل لي الفرقة اللي كنا معولين عليها باش تقاد وداك الشيء بحال المنع دابا حكم بلاتي غادي تقاد ان شاء الله. الفرقة بقى فيا اكثر هو العام اللي ما كناش محتاجين الفرقة كانت فرقه. هذا العام اللي محتاجين ça va بخير. هذا العام اللي واقفين شوف عندنا بزاف ديال الواجهات، عندنا بزاف ديال الواجهات. حكم بلاتي القول قزع. عندنا بزاف ديال الواجهات واقفين على فرقه ما لقيناهاش. المهم ماكش باغي تضحك على هادو ولا شي حاجة، غتفكر راسك راه من العام اللي فات ما خسرناش 30 matchs sans défaite. تفكر اش داز عليك البارح. Champions League. حنا توحشنا نخسروا، حنا خسرنا اليوم ماشي مشكل. عشنا الظلم اخويا بزاف ماشي مشكل ماشي. حكم من هاد ال démarrage كنقول عمرك و démarrage والله يعلمك. انتدابات راه باينة. شوف حنا ما عندناش مشكل نخسروا الا كنا غادي نستافدوا من الخسارة ديالنا، الا كنا ان شاء الله نجيبوا انتدابات وكان هادشي غادي يجبد الودنين المسؤولين باش انهم يوقفوا على الشغل. راه باينة، راه ولات باينة، الصغير والكبير يقدر يقول لك بلي شنو ناقص في الرجاء. ناقصك défenseur، ناقصك milieu terrain، وناقصك attaquant حر اللي يقدر يضرب الشبكة ويجيب لك الفريق. هادشي اللي كاين، هادشي اللي خاصنا. بقى فينا الحال بطبيعة الحال، بقى فيك الحال انك تخسر لاول مرة من بعد اكثر من 35 match، donc جات شوية قاصحة وفي ال début saison، ولكن اللهم تخسر دابا وتفيق وتحل عينيك، حيت كيتسناك بزاف ديال الواجهات، الواجهات ديال البطولة، كاس العرش وكذلك ال Champions League. نعم مروان بالمهدي. يلا سير الله يحفظك خويا، تحياتي. donc كما قلت لكم ناقص الخطا، كنتمنى ان شاء الله ان نتعلموا من هذا الدرس. خاصنا تسعود، خاصنا تسعود حر، دينا ليهم حر غيتسطاو، دمنا بدراعنا ما ديناش. صافي امي مشي، ماشي مشكل، ماشي مشكل. ديما راجل خسرنا، ما غنساوش داك الشيء ديال ديك العام. الفرقة راه مزيانه، خاصها واحد نزيدو شي شوية، راه باين شنو خاصنا، تسعود les défenseurs غنمشيو مزيان. المدرب ما حكموش عليه دابا مازال. ان شاء الله ان شاء الله اخويا. مزيان تكون لازم في بداية الموسم، حيت مازال الوقت ديال الانتدابات. بالعكس هذه اشارة مزيانه باش المكتب يتحركوا معنا وترجلوا معنا، احسن ما يخسروا في وسط الموسم ولا في ال saison، ولا جيبوا لنا حتى الاخر ونخسروا. دابا هنا معقولة. حيت لعبوا واحد لعبوا ضد النيجر كيسحبوا راسهم راه فريق، ولكن راه باقي خاص لعبه بزاف. يكون خير ان شاء الله، ان شاء الله ضروري. واحد في يوتيوب وشحال ما خسرنا، شحال ونسيت كيفاش كيكون الاحساس ديال الاحساس ياك، جاتنا احساس غريب، احساس غريب. عادي، الكره هي هذه، فيها الربح، فيها التعادل، فيها الخسارة. بكل روح رياضية الجمهور صفق في الاخير على الفرقة ديالنا. علاش؟ حيت كما قال لك الشاب اللي داز قبيلة، قال لك ما كنساوش. تحياتي يا شباب، تحياتي. وا Green Boys وجيو لابسين التونيات ديال الرجاء الدراري. ايوا نسيتي في الدار Green Boys، باش Green Boys تكون Green Boys حر. تحياتي. كما قلت لكم الجمهور صفق في الاخير على الفرقة، هادشي كيبين اننا ما نسيناش وباقي ما نساوش، حيت خليناها متورخه هذاك العام. ولكن هادشي ما غاديش يعطينا الحق اننا نبقاو عايشين على الاوهام بحال اللي طرا لينا في قطر في 2022. ما خصناش نبقاو عايشين على الماضي، لا دابا حنا بدينا في saison جديدة، تحديات جداد. نتمنى ان شاء الله هذا العام يكون ان شاء الله موفق، وان شاء الله نديروا البطولة ان شاء الله وكاس العرش ولما لا ال Champions League. ال message راه واضح، وتحياتي شبيبة، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. Bye.